أنا أعود الآن إلى فضيلة الشيخ حسن فرحان المالكي، لأن هناك سؤالا مهما ما كان الجواب عليه في المرة الماضية، فنريد يعني نفهم يعني هذه المسألة لأنها متعلقة بمسائل كثيرة. فضيلة الشيخ اليعقوبي ذكر أنه حتى يعني ألخص المتن: وقد كان جماعة من المهاجرين خطبوها إلى رسول الله، قال زوجها من علي، وقد كان جماعة من المهاجرين خطبوها إلى رسول الله، مو اثنين، جماعة. فلما زوجها عليا قالوا في ذلك، يعني تكلموا يعني اعترضوا، فقال رسول الله: ما أنا زوجته ولكن الله زوجه. يعني فضيلة الشيخ، احنا نشوف القرآن الكريم: من يطيع الرسول فقد أطاع الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، ومن يعصي الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. لا يجدوا حرجا يعني نكرة في سياق النفي، يعني أي حرج كبير صغير متوسط ينفي الإيمان. لا يؤمنون، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا، أي حرج مما قضيت ويسلموا تسليما. لكن احنا فضيلة الشيخ هنا زوج ابنته من علي، قالوا يعني تحرجوا. أراد أن يكتب الكتاب، قالوا هجر. أراد أن يسوي عهد صلح في الحديبية، قالوا تكلموا اعترضوا عليه. فنشوف الإنسان اللي يحاول يجمع المخالفات والاعتراضات يلقاها كثيرة. فضيلة الشيخ، هل يجوز لنا في عصرنا أن نعترض كما كانوا يعترضون، أم أنهم كانوا مخطئين في اعتراضاتهم؟ فلماذا كتاب السير والتاريخ والتراجم إلى الآن ما قالوا على الأقل بهذه الواقعة، يقولوا ما كان حق لهم يعترضوا على النبي، ما كان حق لهم يؤذون فضيلة الشيخ؟ فضل فضيلة الشيخ. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اعتراض بعض الصحابة هو المشكلة النظر للنبي صلى الله عليه وسلم، هل جميع ما يقوم به بوحي من السماء أم هناك بعض الاجتهادات؟ هنا نظرة عند بعض الصحابة، أو ربما حتى في المدارس الإسلامية بشكل عام هناك من يرى أن النبي عليه الصلاة والسلام وعلى آله معصوم في جميع أقواله وأفعاله، وأن جميع ما يرتئيه وحي من السماء. ومن المسلمين من يرى أن النبي عليه الصلاة والسلام فيما بلغه عن الله عز وجل لا اعتراض، أما ما يرتئيه فيرون فيه اجتهادا. ومن هذا الباب يستدلونهم، يعني ليست المسألة مبتوتة، يعني هم يرون أن الله عز وجل أمر النبي عليه الصلاة والسلام بمشاورة الصحابة في الأمر. هذه مسألة تتعلق مسألة العصمة وحدود العصمة، وأنه يوم بدر استشار أصحابه، وأنه يوم أحد استشار أصحابه وكان يرى البقاء في المدينة، لكنهم شبان المسلمين أو نشطاؤهم هكذا قيل رأوا الخروج ثم خرج معهم إلى أحد، نزل عند الأكثرية، نزل عند رأي الأكثرية. وهنا يقولون لو كان الأمر من الله عز وجل مثلا بالبقاء في المدينة لما يعني رجع إلى قولهم. فهذه في ظني أن مثل هذه الحوادث التي تذكرها هناك قسمان: هناك اعتراض واضح وسيء وخطر وإثم، كالاعتراض على كتابة النبي الكتاب، وكالاعتراض يوم الحديبية المبالغة فيه. فهذه وهنا فضيلة الشيخ العفو، أنتم فضيلة الشيخ تعيشون في جزيرة العرب. نعم. هل هناك عربي يقبل أن يتكلم واحد فيه لما يزوج بنته من شخص؟ لا، ولذلك أنا سأفرق الآن بس في الجملة. أولا هناك اعتراضات مدانة وواضحة، مثل الاعتراض يوم كتابة الكتاب على النبي لا يكتب الكتاب، والاعتراض يوم الحديبية المبالغة في ذلك حتى غضب النبي عليه الصلاة والسلام. وهناك اعتراضات أخرى لا أبررها، مثل الاعتراض
على المنزل يوم بدر إن صح، والاعتراض هل نخرج إلى أحد أو لا نخرج، لما نأتي لقضية زواج فاطمة من الإمام علي، هل هي من هذا النوع أو من هذا النوع؟ إن كان الأمر اعتراضا فهذا مذموم، وإن كان الأمر تساؤلا، لأن الروايات كما قلت لك سيدي هناك كثرة خلطة في الروايات، خلطة كبيرة. بالنسبة في المصادر السنية التي راجعتها لم أجد هذا الاعتراض الصارخ الكبير، كأنه تساؤلات، لماذا رفض أناس وقدم أناس، هل هم كذا؟ هذه التساؤلات يعني ما أرى فيها هذا الحماس في الاعتراض. إذا كانت هناك روايات أخرى لم أعرفها. لا فضيل شيخ لا، الذين اعترضوا هم الذين خطبوا ورفضوا، ما اعترضوا بقية الناس. يقول وكان جماعة من المهاجرين خطبوها إلى رسول الله فلما زوجها عليا قالوا، الواو يرجع عليهم مو على الناس. يعني هالجماعة اللي ما زوجهم النبي قالوا في ذلك، تكلموا. يعني إذا نكون صريحين قالوا ليش ما يمد لي أنا، ليش يمد لعلي، ليش ما يزوجني أنا ويزوج علي، هكذا قال. نعم. على أي حال إن حصل هذا لأن الرواية يعني لا أعرفها، فإن حصل هذا فهو من جملة الاعتراضات الخاطئة التي هي تحسب في الذنوب صغيرة كانت أم كبيرة. وجلافة العرب يعني لابد أن نعرف أيضا بأن العرب ليسوا على مستوى واحد من تهذيب الأخلاق، منهم من ينادي وراء الحجرات ومنهم من يعترض. يعني مثلا حتى في المهاجرين ليس يعني أجرأ الناس على الاعتراضات كان عمر رضي الله عنه ورحمه وسامحه. كان عمر جريئا في الاعتراضات في أكثر من مناسبة، ودعني أضرب عنقه يا رسول الله كثيرة في السيرة النبوية. هل طبعا مثل اعتراضات عمر هذه عندما تعرض يجب أن نتخلى عن المذهبية ونقول أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يجب أن يكون الناس الصحابة جميعا أكثر أدبا معه في مسألة لا نسميها اعتراض، في مسألة الاستفسار عن الحادثة. فهناك فرق بين الاستفسار أن يسأل وبين أن يعترض، ونحن نرى كثيرا يعني من الأمور فيها حدة في اعتراض عمر لدرجة في بعض الروايات التهديد بالمخالفة. يعني يوم الحديبية حتى أثر أنه لو وجدت يعني معينا لنقضت الصلح. هذه في ظني أنها نتيجة البعد عن ما أستطيع أسميها إلا بعدا عن التأثر بسيرة النبي عليه الصلاة والسلام والقرب منه. لأن تعرف عمر أسلم تلك الأيام متأخر، يعني افترضنا أن عمر كان رأس الذين قالوا، هو أسلم السنة السادسة ولم يدخل الشعب فاكتمل، يعني العهد المكي لم يصحب النبي الصحبة ملاصقة فيها الأخذ وفيها يعني حصار الشعب 3 سنوات، إذا أضفتها مع ال7 سنوات التي لم يسلم فيها 10 سنوات، إذا أضفتها مع ال3 سنوات التي عرض النبي نفسه على القبائل أيضا لم يكن عمر معه. ففي الفترة المكية كلها تقريبا الأخذ من النبي على يعني أو صحبة النبي، صحبة عمر للنبي على سبيل الأخذ والاقتداء والتأثر كانت تقريبا معدومة أو قليلة جدا، يعني لا مجال فيها لأن يتعدل الإنسان أو أن يصحب النبي وقتا طويلا حتى يتعدل. لما أتى المدينة سكن في العالية في شرق المدينة، أيضا ليست بجوار المسجد، لا يحضر يعني هي بعيدة عن المسجد، ما يحضر إلا في المناسبات العامة. فهذه ربما أدت إلى بقايا الخشونة، لأن كل من اقترب من النبي عليه الصلاة والسلام تتلطف، يعني إن أراد الله له زيادة في الإيمان والاقتداء تتلطف أخلاقه ويسهل ويصبح لينا ويرى من آثار بركة النبي ومن آثار هديه ومن آثار أخلاقه يعني ما يجعله أكثر أثرا وأكثر تأثرا. ومن هنا قلنا بأن الإمام علي كان الأقرب على المستوى المدني وعلى المستوى المكي، على المستوى عهد الرسالة كله، أنه كان الأقرب إلى النبي عليه الصلاة والسلام من حيث طول الصحبة، من حيث التأثر، من حيث انعكاس أخلاق النبي على أخلاقه واقتدائه به. فلا تستغرب إن وجدت في الصحابة الذين يعني ربما كبرت أسنانهم عن التأثر أو
لم يصحبوا النبي صحبة طويلة، فبقي فيها الطبع الجاف. أيضا النفوس تختلف، يعني عمر كان طبعه جاف، فإن كان أبو بكر من المعترضين فهذا غريب، لأنه قال الناس من المهاجرين، فإن كان من المعترضين أيضا فهذا غريب، لأن أبا بكر معروف بلين العريكة والخلق الطيب السهل. فأنا ما عندي تفصيل حول هذه الرواية، لكن إن حدث لا أستبعد، إن حدث مثل هذا فلا أستبعد، والإنسان بشر يخطئ ويصيب ويتهذب مع الزمن. هذا الذي جواب عندي، جوابي على هذه المسألة. فضيلة الشيخ، نعم فضيلة الشيخ، ولكن فضيلة الشيخ، حينما الإنسان يعترض لأنه يتوهم أن هناك مشكلة للمجتمع ممكن يفهمها الناس، أما حينما يعترض لأجل حظ شخصي لأنه هو رفض، كيف أرفض أنا؟ فيتجرأ على أن ينتقد وينتقص سلوك النبي صلى الله عليه وآله لأنه فاته الزواج من فاطمة، النسوان بالمئات. للأسف إذا كان في هناك حظوظ النفس، إن وجد مثل هذا أنا لازلت يعني أضع شرط الصحة إن صحت، لكن رأيت نعم أن رجلا بدريا مثل حاطب بن أبي بلتعة أنزل الله فيه قرآنا يتلى في فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، لأنه اتهم النبي عليه الصلاة والسلام بأنه جامل الزبير بن عوام في مسألة الخلاف حول نهر في المدينة، أو حول ماء يجري على بستانه قبل بستان الزبير. فلما حكم النبي عليه الصلاة والسلام لأن بستان الزبير كان أقرب للماء، أن يأتي الماء إلى الزبير ثم يرجع إلى أبو خيل حاطب بن أبي بلتعة، قال أن كان ابن عمتك، فأن كان ابن عمتك هذه تهمة كبيرة. إضافة إلى الكتاب، وحاطب يعني إضافة إلى الكتاب الذي أرسله إلى قريش من المهاجرين. كذلك عمر له قصة الكتاب، له قصة الحديبية، له أشياء كثيرة له، يعني فالقصد من هذا كله أن حظ النفس بالإضافة الخشونة في الطبع موجودة في الصحابة، ليست غريبة، يعني ليست غريبة. والقرآن خاطبهم كثيرا، نعم. يعني عاتب الصحابة كثيرا في كثير من المواقف. أي لكن إن سمحت لي بعد هذا لي تعليق حول أسماء بنت عميس، أن هل انتهى السؤال ولا بقيت حتى لا مو مشكل تفضل يعني. طيب مسألة هل شاركت أسماء بنت عميس، هذه حقيقة إشكال، لأني وجدت أنا كثرة روايات في مشاركة أسماء بنت عميس الخثعمية زوج جعفر ابن أبي طالب في أكثر من رواية، ليس فقط من طريق الزهري، وإنما وردت روايات من طريق عكرمة ومن طريق عروة ابن الزبير، من طريق في أكثر من راوي يذكرون أسماء بنت عميس ليس في هذه الحادثة فقط، وإنما حتى في زواج عائشة لها ذكر في يعني. فأنا توقعت والله أعلم لعل أسماء بنت عميس كانت في هذه المدة، لأن الهجرة إلى الحبشة صحيح أن جعفر كان في الحبشة، لكن لا أستبعد، لكن هل كانت معه أسماء في ذاك الوقت أم التحقت به فيما بعد، أم ذهبت إلى الحبشة ثم رجعت إلى مكة وهاجرت المدينة ثم عادت مرة أخرى إلى الحبشة. فهذا احتمال. أو الاحتمال الثاني أن تكون أسماء بنت عميس إنما هي أسماء بنت يزيد الأنصارية، لأن شهدت أيضا في بعض الروايات أنها شهدت زواج فاطمة من علي، وشهدت وهي أنصارية من أهل المدينة. وقيل الاحتمال الثالث أن تكون سلمى بنت عميس زوج حمزة، وتشابه الأسماء لعله حدث هذا. والرواة كما قلنا يعني كانوا يعتمدون على الإرسال ويخلطون في الأسماء، فلعل هذا ويستأنسون بالأسماء المعهودة. صح، كان تعليق يسير في المسألة. لكن بالنسبة لاختلاف الصحابة وتاريخ نحن فينا في أولو أي نعم. بالنسبة لاختلاف الصحابة على النبي هذا يجب أن يدرس في حلقة أو في حلقات أخرى، لأن هناك صورة مضخمة للأسف عند المسلمين بأن الصحابة يعني
ينفذون جميع الأوامر وكلهم لا يكاد ينظر إلى النبي حياء. هذا التعميم ضر تاريخنا الإسلامي، بحيث لم نرى الواقع النبوي كما هو. الواقع النبوي واقع الصحابة في عهد النبي، لأنهم كانوا مختلفين كثيرا، منهم المطيع المسرع في الطاعة، ومنهم المبطئ، ومنهم المتراخي، ومنهم المنافق، ومنهم يعني فهناك جميع الأطياف في المجتمع النبوي تحدث عنها القرآن الكريم، بينما نحن نتحدث عن طيف واحد فقط مطيع أو طيف واحد فقط منافق، بينما الطبقات الوسطى بين الطيفين كانت كلها موجودة. فهذه حقيقة تاريخية فضيلة الشيخ لا بأس في أي مجتمع من المجتمعات يجب أن تراعى عند قراءتنا السيرة النبوية.